السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم همسة من قناة عالم همسة وأدهم. النهاردة هنعرض مع بعض كده شوية مشتريات، مش هقولكوا بقى اللي هي ناقصة في الشهر ولا كده. مفيش حد بقى بيجيب كل شهر كل الحاجات ديت، اكيد بنجيبها يعني على فترات. في حاجات بتكفي كذا شهر، شهرين تلاتة اربعة، وفي حاجات بتخلص طبعا وبنجددها نجيب اللي ناقصنا. فتعالوا مع بعض نشوف احنا ايه ناقصني ايه وجبت ايه. مبدئيا كده دي الحاجات اللي انا جبتها. طبعا الرخامة عندي زحمة جدا، فانا ابتديت انزل ايه الحاجة، يعني اصورها حاجة حاجة. اول حاجة هنا انا جبت باكيتتين سكر. ليه بقى؟ لان انا لقيت السكر يعتبر رخيص، لقيته ب8 جنيه، فانا عشان كده جبت باكيتتين. ومعايا هنا رز السوليتير ده يا جماعة انضف رز واحسن رز انا بحب استخدمه، لان جبت انواع كتيرة بجد مش حلوة خالص، لا في السوا ولا في اي حاجة. فانا جبت منه باكيتتين. ليه برضو؟ الرز ده بيتباع الكيس ب11 جنيه، وفي ناس بتبيعه ب10. انا جبته ب8 جنيه، فكان فرصة بالنسبة لي ان انا اجيب رز نضيف ورخيص كده. تمام. العروض دي يا جماعة انا جايباها من بيم برضو. معايا هنا الكريمر دوت، هي العبوة صغيرة بس برضو كان عليها تخفيض، كانت عاملة 20 جنيه. وعندي التونة المفتتة والقطع بصراحة اللي هي السي ويلز دي تحفة تحفة تحفة، مفيهاش زيت، وقطع من غير ملح كمان، حلوة قوي قوي، وكمان سعرها 13 جنيه. والصن دي المفتتة سعرها 12. وجبت عبوة توفير هنا سمنة 3 كيلو كريستال اللي هي البيضة، بتنفع للحلويات جدا. انا لقيت الكيلو ال2 كيلو 38، دي كانت عاملة حاجة و50 بصراحة مش فاكرة. ولقيت زيت عافية دوت، حاطين عليه عرض مكرونة ايطاليانو. وانتوا عارفين عافية يا جماعة ما بيبقاش 3 لتر بالظبط، انا والله جايباه 3 لتر بالظبط. وعليه عرض ايطاليانو كمان عامل 52 جنيه. وكريستال برضو يعني يعتبر زيوت نضيفة جدا، برضو عاملة 52 جنيه. فانا جبت منهم 2 و2. عندي هنا اللازانيا برضو جبت منها 2، كان سعرها 17 جنيه. وهنا عندي احسن نوع انا بحب استخدمه حوا، جبت شعرية 5 أو 6 تقريبا، لان انا بصراحة بحب يعني ما بستغناش عنها. ولسان عصفور هو كيس، يعني كانوا كيسين بس انا استخدمت واحد. وعندي برضو مكرونات حوا بقى اللي هي القوقعة ديت. وعندي برضو اللي هي الحلزوني. انا ما بكترش فيهم بصراحة، بس في انواع تانية طبعا ما استغناش عنهم. الملكة انا ما لقيتش حوا الصغيرة دي، فانا جبت الملكة، جبت كيسين. ومعانا بقى هنا شعرية الرز يا جماعة، مش قادرة اقول لكم قد ايه. انا سبق وعملت معاكم فيديو من نودلز الارز الابيض. تمام. كانت تحفة دي بقى شعرية الرز. انا حتى صورتها لكم من كل ناحية ووريتكم هي قد ايه حلوة. الكيس ده ب45 جنيه. بس هنعملها مع بعض في فيديو تاني ان شاء الله. بصراحة حلوة قوي. احنا عملنا مع بعض النودلز اللي هي بالرز برضو تحفة. بصوا هي بالرز اهي، بدقيق الرز اقصد. ومعايا هنا برضو ده دقيق الرز برضو. ماشي، ده دقيق ارز ابيض. الكيس برضو دوت عامل بتاع 18 جنيه حاجة زي كده. بس بصراحة ده هنعمل منه سحلب مع بعض. ودوت برضو اللي هو بحطه على الشربات في الحلويات، اللي هو الكلوكوز ده برضو ما نقدرش نستغنى عنه، يعني حلو قوي الحلويات وموفر جدا. ده سعره كان 9 جنيه تقريبا. معايا برضو هنا مكرونة اللي هي الاسباجيتي الطويلة. انا جبت منها 3 اكياس، نوع كده اول مرة اجيبه، الكيس ب6 جنيه. هو يعتبر غالي بس هي حلوة، اسمها فينيسيا. بس انا جربت بصراحة منه كيس، هو حلو. هي غالية بس حلوة الكيس الواحد. تمام. وهي دي بقى كانت مشترياتي، الحاجات اللي كانت نقصت من عندي خالص واضطريت ان انا اجيبها. برضو جيت اجيب نودلز ما لقيتش غير اللي هو بالسجق حراق قوي، فما جبتش الا 2 بينفع وقت الزنقة. ده حليب جوز الهند ده بصراحة كنت دايخة عليه بقاله كتير. حلو قوي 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 للناس كمان اللي بتعمل كيتو وكده. هو بصراحة حلو جدا وتقيل جدا جدا وخالي من السكر. ده بيتشرب عادي على فكرة، وممكن تضيفيه لأي حاجة عندك،
اي حلويات اي حاجه. برضو عصير جوسي دوت مش قادره اقول لكم قد ايه هو حلو، في منه انواع كتيره قوي، بس اطعمه كتيره، بس انا حبيت اجيب التفاح. الازازه عامله 9 وربع، يعني بصراحه هي لتر، حلوه قوي قوي قوي. وجبت التوست برضو، التوست عامل 19 جنيه تقريبا. الحاجات اسعارها حلوة قوي. جبت التوينكس دي، بتنفع برضو الاولاد في البيت، حد جالك كده يعني عايزة تاكلي حاجة مسكرة بتنفع. وجبت باكيتة ينسون، بصراحة مش فاكرة سعرها، تقريبا 16 جنيه، بس فيها يجي 50 واحدة، 50 باكت. انا فضيتها بصراحة بالمنظر اللي انتوا شفتوه دوت، ورميت العبوة عشان انا ما بحبش هخلي علب علب علب، بحب ارمي الحاجة يعني واحطها في الحاجة اللي تنفعها. وديت كانت مشترياتي يعني للشهور الجاية، وكل ما بينقص حاجة طبعا بجيبها. وفي حاجات تانية جبتها فتحتها ملحقتش ان انا اصورها، وفي حاجات صورتها ونسيت اقول لكم عليها. بس بتمنى ان الفيديو يعجبكم.